مولاه بأسمائه الحسنى نرجوه وندعوه. يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس، أخلص جميع النيات وطهر لنا النفوس. يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا جبار، خلصنا يا ربنا من مساوئ الأقدار. يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور، من علينا بالغفران هذه عقولنا نور. ربنا الله الذي لا إله إلا هو بأسمائه الحسنى نرجوه وندعوه. يا بصير يا حكم يا عدل، اغفر كل ذنوبنا يا رب التوبة اقبل. يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم، ثبتنا على الإسلام على نهجك القويم. يا غفور يا شكور يا علي يا كبير، من عذابك والنار نعوذ ونستجير. ربنا الله الذي لا إله إلا هو بأسمائه الحسنى نرجوه وندعوه. يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل، اعف عنا يا قدير ربنا اقبل القليل. يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع، منك نطلب الإحسان كلنا به طابع. يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث، ارزقنا حسن اليقين واجعله هو الوارث. يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي، لا تزلل أقدامنا عن صراطك السوي. يا متين يا ولي يا حميد يا محصي، ألهمنا حسن التوفيق كي نطيع لا نحصي. يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت، انصرنا على الشيطان ومكائد الطاغوت. ربنا الله الذي لا إله إلا هو بأسمائه الحسنى نرجوه وندعوه. يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد، أعطينا ما نرجوه سهل لنا المقاصد. يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر، ندعوك بالمصطفى لنقاء السرائر. اللهم المقتدر المقدم المؤخر، حقق وعدك المحتوم والمستضعفين انصر. يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن، نق قلوبنا بالصف كي نمحو الضغائن. يا والي يا متعالي يا بر يا جوار، تجاوز عن التقصير للعفو افتح الأبواب. اللهم المنتقم يا عفو يا رؤوف، اكشف كل همومنا وآمنا يوم الخوف. ربنا الله الذي لا إله إلا هو بأسمائه الحسنى نرجوه وندعوه. مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام، انصر كل المظلومين وانتقم من الظلام. يا مبسط يا جامع يا غني يا مغني، جللنا منك بالستر يا رب الإنس والجن. يا مانو يا عزيز يا ضار يا نافع، بارك دولة العدل يظهر نورك الساطع. يا
بأسمائه الحسنى نرجوه وندعوه.